الوليد كيفاش زعما انت حاطه قدامك الكفتة وانا حاطه لي اللوبيا؟ ولا انا هو انت؟ يلا عند ويدك تلقى ما عندك جهد. اللوبيا هي اللي تعطيني الجهد، واللوبيا براسها خاصها الجهد. هاك الحاج. والله الا حقرا هادي. وراس طنجره اللوبيا راه كتشبع وتقنع، في النهار تنفع وفي الليل مدفع. اي بسم الله. وانت تقول عيب بسم الله، راه ياكل معاك الشيطان. مال هاد الشيطان مسطي يخلي الكفتة ويجي ياكل معايا اللوبيا. عطيني شوية العسل. لا عطيني جغمه. العصير عن نص كاس لي ديالي، النص الاخر ديال الفتيحه. عطيني جغمه من النص ديالك. النص التحتاني هو اللي ديالي. والله الا حشومه عليك الوالد، كتعامل معايا بحال ماشي ولدك، بحال لاقيني في الزنقة. وييه راني لاقيك عا في بركاسه. دير النفس، دير النفس وخرج عليا وسير قلب على راسك وكون راجل. هاني الوالد، واخا كتقمعني وكتعامل معايا خايب، انا راه ديما هز بك. غير الصباح دايزه جميلة بنت علي الخراز هزه واحد الصاك ثقيل وانا نمشي نتعاون معاها وهي تسولني عليك. وهي سولتك عليك يا جميلة، واش قالت لك؟ اودي عاخليني الوالد، انا راه شحفان في les introspections analyse. طبعا علاش الفرونسي ما غاديش تفهم في هادشي. L'introspection analyse ديالي شحفين بزاف، خليني عافاك مابقاش فيني زوين. زيدنا لي باللوبيا. هاك شرب، شرب العصير. وقول لي اش قالت لك.